بسم الله. دونك هاد النهار ان شاء الله غادي نشوفو كيفاش نحلو deux équations de deuxième degré dans l'ensemble C، مجموعة ديال لي nombres complexes l'ensemble C. دونك شنو عندنا هنا؟ عندنا z au carré plus 3 égale à 0. دونك شنو غتعطينا؟ تعطينا بان z au carré égale moins 3. دونك الا بغينا نحلو هاد ليكواسيون dans l'ensemble R ما يمكنش. dans l'ensemble R هنا هادي l'ensemble des solutions ديالها هي l'ensemble vide، يعني نضمي با د سوليوشن، ما عندهاش حل في المجموعة R، ولكن في المجموعة C عندها حل. في المجموعة C عندها حل. إذا شنو هو هاد الحل؟ إذا شنو غادي تعطيني z au carré égal، حنا كنعرفو هنايا égal moins 1 fois 3. moins 1 كنعرفوها هي i au carré، moins 1 هي i au carré، كنعرفو بأن i au carré égal à moins 1. دونك شنو غتعطيني هنا؟ غتعطيني z au carré égal 3 i au carré. إلا بغيت كلشي نديرلو مربع شنو غتعطيني؟ غتعطيني z au carré égal racine de 3 i le tout au carré. دونك دابا يمكن لي نلقى l'ensemble des solutions. z شنو يمكن لها تكون؟ يمكن لها تكون i racine de 3، اولا يمكن لها تكون z يمكن لها تكون ناقص i racine de 3. علاش؟ لحقاش الاو كاري ديال i racine de 3 غادي تعطينا موان 3، والاو كاري ديال هادي غادي تعطينا اوسي موان 3. دونك l'ensemble des solutions هنا عندي جوج ديال لي سوليوشن، عندي i racine de 3 وعندي موان i racine de 3. دونك حنا حلينا z au carré plus 3 égale à 0. دابا نمشيو لليكواسيون الثانيه. ليكواسيون الثانيه اللي هي z au carré moins 2 racine de 2z plus 3. إذا شنو عندي z au carré moins 2 racine de 2z plus 3 égale à 0. دونك هنا équation de deuxième degré. كنا كنعرفو l'équation de deuxième degré في R كنحلوها بدلتا، دونك حتى هادي غادي نحلوها بدلتا. إذا شنو عندنا؟ كنعرفو بأن دلتا égal b au carré moins 4 ac égal b au carré هي moins 2 racine de 2 le tout au carré moins 4 fois 1 fois 3 égal هذه هي 8 moins 4 fois 3 égale à 12. donc 8 moins 12 égale à moins 4. دونك شنو لقينا هنا؟ إلا لاحظتو لقينا دلتا égale à 0. دونك هاد ليكواسيون n'admet pas de solution dans R، ولكن elle admet des solutions dans l'ensemble C. دونك خرجت لنا دلتا égale à moins 4. دلتا égale moins 4 négatif. دونك ملي كتخرج لنا دلتا égale à moins 4 شنو كنقولو؟ كنقولو بأن ليكواسيون ديالنا admet deux solutions complexes. deux solutions complexes. La solution l'oula z1 égale moins b plus racine plus i racine de moins delta sur 2a. Ou la solution الثانية اللي هي z2 égale z1 bar le conjugué de z1. دونك غادي نعوضو دابا كل حاجة بالقيمة ديالها بلا فالور ديالها. دونك شنو عندي موان بي مع الموان ديال غولاسيون مع هاد الموان شنو غيبقى لي؟ غتبقى لي 2 racine de 2 plus i racine de 4 sur 2.
racine de 4 هو 2 ياك دونك غادي نديرو هنايا 2i je peux factoriser par 2 دونك إلا عملنا بجوج يمكننا نختزلو بها دونك شنو غتعطينا هنا 2 فاكتور racine de 2 plus i sur 2 دونك 2 مشات مع 2 شنو بقات ليا racine de 2 plus i دونك هذه هي زد بالنسبة لزد 2 إيكالا زد 1 اللي هي racine de 2 plus i bar le conjugué ديالها دونك شنو كيساوي ليا لي racine de 2 moins i racine de 2 moins i دونك لقينا زد 1 ولقينا زد 2 دونك لونسومبل دي سوليسيون ديالي اس ايغال racine de 2 plus i وعندي racine de 2 moins i c'est bon. l'ensemble des solutions donc bon courage الله يوفق